تعليقات من الناس اللي حاضرين معنا بتقول كلها تصب في نفس الاتجاه، على انه الكابلات الاتصالات تعتمد على التامين الذاتي عبر الاتحادات او عبر الدول، بينما تخضع الكابلات الكهربائيه لوثائق التامين ضد جميع المخاطر اللي هي اول ريسك. لكن الكابلات واضح انه لحد الان مش مؤمنه. انا عندي سؤال لكم كاملين، اللي هو لوس اوف انكم او لا لوس اوف بروفيت بالنسبه للشركات جراء الحرب الحاليه، كيف هذا مغطى؟ هل هو مغطى؟ كيف حدود التغطيه؟ هل بعد اعلان او بعد بدايه هذه الحرب هل فينا انه في انه الشركات التي تضررت من جراء الحرب، الشركات اللي البضاعه نتاعها اتلفت او الشركات اللي البضاعه نتاعها موتت، هل فيها الطالب كمان بتعويضات؟ مين اللي بده يجاوب على السؤال هذا؟ انا كنت احكي على لوس اوف هاير بس، هاي بالملايين بس. anyway اكيد بدك تحكي عنها، تفضل. هلا راح اترك لك اياها. راح احكي على الكارغو، انت ممكن تحكيها بالنسبه للهل، يعني راح نحكي على الجزئيتين. هلا بالنسبه للكارغو، زي ما بتعرفوا احنا التامين البضائع سواء كان على البضائع نفسها او تغطيه الحرب على البضائع، هي بتغطي الفيزيكال لوس اونلي، يعني بتغطي الاضرار الماديه، ما بتغطي الخسائر التبعيه او الكونسيكونشال لوس. ومنها خلينا نحكي اللوس اوف بروفيت او انكم، من هاي الشحنات اللي بتيجي عليه. يعني اليوم انا لو صار في عندي مثلا تاخير على البضاعه، وهذا التاخير سبب لي مثلا كونتراكتشوال لايبيليتي، او صار في عندي تاخير، صار في عندي بنالتيز. اليوم التامين الحربي او البحري ما بيغطي هاي الخسائر التبعيه، انا بس دوري راح يكون مربوط في الخسائر الماديه اللي بتصير على البضاعه نفسها، سواء كان من مخاطر بحريه او مخاطر. بالنسبه للهل السيد عماد ممكن يحكي عنها. جو اهيد هاني، جو اهيد كمل، جو اهيد. في تغطيات اضافيه عم تنعطى كمان على بالنسبه لتامين اجسام السفن او الهل انشورنس، وفي هي اسمها لوس اوف هاير. يعني اليوم انا مثلا مأجر سفينه، عندي سفينه مستاجره او تشارترد فيسل، اليوم انا صار في عندي لوس اوف انكم ناتج عن عدم امكانيتي بتاجير هاي السفينه او اشغل هاي السفينه، فهون انا في عندي صار تريجر من الحرب. فهل انا اذا وثيقتي بتغطي اللوس اوف هاير الناتج عن اعمال الحرب، هذا راح يكون مغطى. اذا ما كان مغطى، اذا ما كان انا معطيني او عندي تغطيه تشمل لي هاي السبيسيفيك خلينا نحكي ايشيو اللي هي اللوس اوف هاير ناتج عن اعمال حرب، راح يكون في عندي انا مشكله في الفوات ولازم اديشنال بريميوم 100%. اكيد في اديشنال بريميوم. لانه لو سمحت لي شكيب، في نقطه مهم ياسر، مهم نتطرق لها، واظن انا يعني نوعا ما اعرف الجواب، بس اريد الافاده للجميع. يمكن استكمالا لكلام هاني، موجود في المارين بوليسي ما يسمى بالبلوكينج اند ترابينج كلوز، اللي هي تسمح بكونستركتيف توتال لوس اذا زادت المده معينه، اظن في ذاكرتي 12 شهر او اب تو 12 شهر. فلذلك ارجو تفصيل هالشيء، لان ممكن تامين من غير حدوث اي دايركت دامج انه يستجيب لها الاشياء. تفضل هاني، ممكن ترد على الاستاذ ياسر، لان انا صراحه بدي افهم منكم كمان حيثيات الموضوع. تفضل هاني. هلا بالنسبه لهذا الموضوع، احنا مرات في عندنا حالات معينه، يعني مثلا اعطيكم مثال، صار في عندي ديفيشن على رحله هلا في الاوضاع الحاليه هاي، وبدل مثلا خلينا نحكي رحله جايه على العقبه اضطرت تنزل في ميناء رديف او ميناء لجوم، ففي انا مش قادر اجيب هاي البضاعه، مش قادر اطلعها من هذا الميناء. ففي اول شيء بسبب التكاليف العاليه ممكن تكون، يعني فرضا عندي بضاعه قيمتها $100,000، ممكن يكلفني ارجع اشحنها وارجع اوديها لميناء الفاينل ديستنيشن، زي ما اذا خلينا نحكي على فرضيه 70% مثلا بتكلفني $80,000-$90,000، راح اعتبرها كونستركتيف توتال لوس. فبهاي الحاله لا، انا بدفع القيمه الفعليه للبضاعه كامله وبعتبرها خساره كليه حكميه بهذا الموضوع، بس طبعا بعد مرور المده القانونيه الموجوده في الوثيقه. شكرا دكتور طارق. انا بس يعني طبعا الكونستراكتيف توتال لوس، انا حضرني الان يعني قفز في ذهني مثل كان دايما بيقوله صديقنا الاستاذ احمد مهدي، والناس اللي من البحرين تعرف الاستاذ احمد مهدي كويس، كان بيقول ان انا مش من المنطقي ان انا اولع دينار عشان ادور على 100 فلس. هو ده كونسبت الكونستراكتيف توتال لوس، انه تكلفه الانقاذ بقت اعلى. لكن انا عاوز اضيف حاجه تانية. طبعا انا متفق تماما مع ما قاله الاستاذ هاني، التاخير في التامين البحري وما يترتب عليه فقد ارباح غير مغطى، حتى وان كان بسبب خطر مؤمن منه، وده احد الاستثناءات النادره على نظريه
نظريه السبب المباشر اللي درسناها في التامين، ان حتى لو السبب الناتج عنه تاخير مغطى فهو مستثنى، وده وضع استثنائي جدا. لكن هناك تغطيه بتمنح للمشروعات اللي تحت الانشاء فقط، اسمها مارين ديلاي ان ستارت اب، بتغطي التاخر في بدء المشروع الناتج من حادث بحري او اخطار حروب تحت التامين البحري. هي دي الحاله الوحيده اللي ممكن يتم فيها تعويض الارباح، ودي تغطيه انا مش عاوز ادخل في تفاصيلها، لكن هي شبيهه جدا بتغطيه الهندسي بتاعت اللوس اوف بروفيت، الادفانسد لوس اوف بروفيت، فدي موجوده. بس لكن بالنسبه للكارجو العادي، ودي تغطيه خاصه باسعار اضافيه، واكتتابها بيستلزم اكتتاب في المشروع نفسه وطبيعه البضائع الحرجه وما الى ذلك. لكن دي الاستثناء يعني الوحيد اللي موجود، ونادر جدا في الشرق الاوسط والمنطقه العربيه الحقيقه مثل هذه الوثائق ان هي تكون موجوده. شكرا دكتور طارق. جاني سؤال من صديق مشترك لعدد من الإخوان موجودين هنايا، الأستاذ بسام جلميران، بيقول: في ضوء ما يجري الآن من اضطرابات جيوسياسية وأهم إشكالياتها المتعلق بإغلاق مضيق هرمز، مما أدى إلى أن الكثير من السفن المحملة بالبضائع إلى إنزال هذه البضائع في موانئ متعددة في المنطقة، وهذا الأمر أول ما معناه إلغاء وثيقة التأمين على البضائع، والتي تتوقف متى تم إنزال البضاعة حتى لو كان في موانئ ليست الوجهة النهائية، وهذا ما أدى إلى أن يكون لعملاء شركات التأمين بدون أي تغطية. هل هناك حلول؟ هل هناك شركات تأمين وعلى التأمين ممكن أن تؤمن على هذه البضائع وهي في المخازن الموجودة في مثل هذه الموانئ؟ لذلك السؤال ابتدينا نجاوب عليه قبل شوية. الآن مين بده ياخذ سؤال يا مستر شكيب؟ هي البضائع دي نزلت في المواني بسبب ايه؟ نزلت بسبب البضائع نزلت في المواني وسيطة، لما ما دخلت موانئ وسيطة، بورت اوف ريفيوجي. يس، هذا البضاعة نزلت في صلالة. ما هو هذا اللي يصير اليوم ميناء صلالة بيشتغل 800% بالمقارنة مع الطاقة العادية نتاعو، لأنه البضاعة مش قادرة توصل لدبي لجبل علي مثلا. بس أنا هنا هوضح حاجة وبعدين أسترسل على كلام الأستاذة لنا، هي يمكن تقدر تقوله أحسن مني بتاع بورت اوف ريفيوجي. بس هو التغطية الأساسية للتأمين البحري بتختلف عن تغطية تأمين الحروب في انتهاء التأمين. تغطية التأمين البحري بتمتد ل 60 يوم داخل ميناء الوصول، عدد البضائع الفروزن الفترة بتبقى أقصر. أخطار الحرب بتنتهي أو الجزء اللي تم تفويغه على الأرض يحتاج وثيقة متخصصة وتغطية متخصصة، وهسيب الأستاذة لنا تفسر أكتر في هذا المجال. يعني هحاول ألخص بسرعة. أنا بقول إنه التغطية انتهاء التأمين بيختلف حتى لو البضائع مغطاة بوثيقة تأمين بحري وأخطار حروب في نفس الوقت. التأمين البحري بيمتد بعد التفريغ في ميناء الوصول لمدة 60 يوم. تأمين الحروب بينتهي فور تفريغ البضائع على الرصيف أو الجزء الذي فرغ منها، عشان يعني نكون أدق. فبالتالي وجود البضائع في ميناء وسيط، امتداد التغطية عليه فيما يتعلق بأخطار الحروب ده محتاج تغطية متخصصة، وثيقة أكثر تخصصا. الأستاذة لنا كانت هتبدأ تتكلم عليها فأنا هسيبها هي أخبر مني بهذا، لكن التغطية التقليدية قطعا لا تغطيها. أما بالنسبة للخطر البحري، الانحراف عن خط السير لأسباب قهرية، ممكن التغطية التأمينية بتستمر للأخطار البحرية، ولكن held covered برضه بterms and condition to be agreed مع مكتتب التأمين. لنا تفضلي يا أستاذة لنا. مضبوط اللي حكى دكتور طارق. التأمين على أخطار الحرب يتوقف فور إنزال الشحنة أو البضائع على أرض الميناء. بعد ذلك يتوقف بوليصة تأمين الحرب، تتوقف لأن whether it is بتنقل على شاحنات. إذا نقلت فورا على شاحنات يمكن يبتدي الوور أون لاند، وإذا كانت موجودة في أرض الميناء كستورج بتكون ستورج ريسك، يعني ريسك تخزين في الميناء. هذه بيغطيها بوليصة الميناء، مش التأمين البحري ولا تأمين أخطار الحرب. فيعتمد بورت لايبيليتي يكون فيها ستورج ريسك. شكرا. احنا هنا انتقلنا من فكرة الخطر المتحرك اللي كان أستاذ ياسر بيتكلم عليه، بقى خطر ثابت خلاص، دي بقى بضائع محطوطة على الرصيف. فهنا المنطق يعني بقى مختلف. بس أخطار الحرب ممكن تغطي SRCC risks
فقط لمدة 15 يوم على أرض الميناء. لا، ما بس هي مش وور. SRCC مغطى. صح. انا بتكلم على صح. الوور. الوور بنتهي لما تصل على الميناء. بالظبط. حتى احنا دايما بنقول انه لو فر جزء من البضائع وجزء لسه ما تفرخش وحصل ضرب، الجزء اللي على الرصيف غير مغطى واللي على السفينه لسه مغطى. بالضبط. إذا بتسمح لي بس أضيف شغلة، أنا بتخيل الأستاذ بسام عم بيسأل إذا صار في عندي أنا ديفيشن بالرحلة. هلا إحنا كل اللي عم تحكوه الأساتذة صحيح في 100%. إذا عم نحكي إحنا على البوليصة أو خلينا نحكي أو الشحنة وصلت للفاينل ديستنيشن مذكور في وثيقة التأمين. بس اليوم إحنا السيناريو اللي عم بيصير عندنا عم بيتكرر تقريبا بشكل يومي. عم نشوف إحنا مشاكل إنه اليوم أنا السفينة مثلا عندي رحلة بضاعة جاي من الصين مثلا للأردن، أو جاي لميناء قصر، أو لو جاي مثلا لميناء في الخليج العربي. اليوم هاي السفينة مش عم تقدر تفوت توصل بضاعتها للفاينل ديستنيشن مذكور في وثيقة التأمين. صار في عندي أنا هنا شركات الشحن عم بتنزل هاي البضائع في خلينا نحكي موانئ عبين ما نشوف شو بده يسووا فيها. يعني اليوم احنا مثلا في عم بنزلوا في موانئ بسريلانكا، بنزلوا في موانئ في عمان، عم بنزلوا في موانئ حتى اماراتيه على الجهه خلينا نحكي الشرقيه من الامارات، عم بنزلوا في جده مرات معينه عشان بعدين بتكمل مثلا رحلتها على الخليج العربي. اليوم احنا عندنا اذا طلعنا على خلينا نحكي البور انستتيوشنال كلوزز، اذا رحنا للشرط 385 مؤرخ ب1/1/2009، اذا شفنا خلينا نحكي الديوريشن كلوز طلعنا فيه على بند 5.5، فبشرح بهذا او فعلا هو بيجاوب على شو اللي عم بيصير هلا احنا عندنا بهاي الحاله. بحكي لك انه اذا لازم اذا في صار عندي حاله بديفيشن او صار في عندي فاريشن بالادفنتشر ناتجه عن اكسرسايز اوف ليبرتي جرانتد للكارير، يعني هل في عندك انت ليبرتي كلوز موجود في وثائق الشحن، فبحق لشركه الشحن تعمل اللي بدها اياه بهاي البضاعه بدون ما تخبرك وبدون ما تاخذ حتى موافقتك عليها. فاذا صارت عندي هاي الكيس وراح صار في ديفيشن رحله وتغير ميناء النزول، فانت لازم تعمل خلينا نحكي اخبار عاجل لشركه التامين. فسبجكت زي ما حكى مثلا باديشنال بريميوم وفي شروط معينه، هذا الحكي ممكن يعمل له ري انفورسمنت للكفر بموافقه شركه التامين او شركه اعاده التامين بشروط اسعار مختلفه، فبتكمل التغطيه قبل ما توصل للفاينل ستيج. صح. واحنا كاورس عندنا تغطيه اضافيه اسمها additional expenses. اذا الشركه الممبر كمباني اخذت هاي التغطيه any deviation بيكون covered، بس اغلب الشركات ما عم تلتفت لهاي البوينت فما تاخذ التغطيه الاضافيه اللي هي additional expenses. فلما يصير في عليها ديماند عالي، بالعكس هلا الكل عم يريدوا هلا additional cover additional ديماند. هاني في عم بيصير ديماند عالي على a lot of things. هاني اوكي let's talk out of something new. انت بتعرف في كتير بالاردن وغير، في عندك مارين let's say مرسيدس جاء على عمان بيجي باندل فيه الوور، تتذكر يعني بيبيعوا مارين and war together، صح؟ ما انتظر 100%. يا ما بيقيم الوور بخطوا مع اورز. شو اللي عم صار اخر مده هلا مع الجميع؟ كل هاي الشركات بطلت تعطي وور in the last minute، اجوا قاموا وقالوا بدنا تغطية وور. هاي كانت تنعطى ببلاش، وانت عارف 0.0 بيرميل، يعني ما كانت ببلاش. هاي المشاكل اللي عم بواجهوها هلا شركات التأمين مع الزباين. انت عارف شو قصدي؟ أنا بدي أقول لكم حاجة، لأنه عندي يمكن 50 سؤال ومش بنقدروا نجاوبوا عليهم كاملين، بس أنا عندي سؤال أساسي. اليوم إحنا في المنطقة العربية عندنا شركة تأمين، عندنا شركات إعادة تأمين، عندنا صندوق أخطار الحرب الأورث. هل بالإمكان أنه نتصور أنه الأورث مثلا أو الدول العربية أو الأسواق العربية شركات الإعادة فكر بشيء اللي بيكون فوق من الأورث، ويكون مثلا أنه والله أنه alternative risk transfer؟ أنا بعرف الموضوع هذا ياسر بحرنا بيحبوا كثير نتاع الالترناتيف ريسك ترانسفير، الاشياء هذه الاي ال اس الى اخره، او الوور بوندز مثلا الى اخره. لان اليوم بامكان الدول العربيه على الاقل دول مجلس التعاون الخليجي توفر وار بوند ب ليتس سي بمليار دولار او 2 مليار دولار الى اخره، يكون اون ذا توب اوف ذا اورث. اليوم احنا شنو عندنا شركات التامين المباشر، عندنا شركات اعاده التامين بس، وعندنا الاورث. هل ممكن نفكر بحل؟ ليش؟ لان اليوم انت يا اخ عماد
طبيعه الحال بتروح لسوق لندن بالنسبه للريتروسيشن، بس يمكن عندك ليميتيشن حتى في سوق لندن. هل فينا نفكر اوتسايد ذا بوكس ونفكر في انه يكون عندنا نوع من البوندز، مثلا يكون عندنا بوند اللي بيساعد في الموضوع ده على صعيد بلد او على صعيد كذا بلد. خليني بس اللي بتقولي قبل الاخ ياسر، بس حاليا سمعت في بالامارات اجتمعوا شركات التامين مع الحكومه and they are planning to make something similar to أورس. حاليا ما بعرف شو صار، بس هذا الحكي من الاسبوع الماضي، ما بعرف اذا سيد ياسر سمع فيه. انا لا اتكلم عن الاوريس، انا بتكلم لا مش أورس، ما بتكلم على شيء باراليل او لا سيميلار. انا بتكلم شيء اللي الاوريس اليوم، ليش الاوريس تكون هي الطرف فيه، تكون هي المانجر مثلا فيه او شيء من هذا القبيل. لان طالما انه عندنا نموذج اللي هو الاوريس، ليش ما نبني على التجربه الناجحه نتاع الاوريس ويكون عندنا بوند مثلا تكون بيعطيك انت بفر كاوريس. اخ شكيب، ما دام خصصني في البدايه، شوف كل شيء ممكن اذا الاراده وجدت، واحنا طالما نادينا في المؤتمرات والتجمعات العربيه بتوحيد وايجاد صيغه دائمه ازيد فيها الاخطار اللي اعتبرها كارثيه، وصار في كذا نقاش على انشاء شيء مماثل يمكن نتطرق اليه الاخ بسام بعد في السابق، بسام الميران، الا وهو كاتاستروفي بوند على نفس الغرار. ايام الكوفيد كلمنا نفس الشيء. طبعا المشكله في الوور it is difficult to securitize the war risk. الداتا مو موجوده والاخطار مش بهالسهوله يعني لتسعيرها، بس ممكن وضع حل اذا الاراده موجوده، بس يجب يكون في تكاتف بين الدول وبين الحكومات حتى ممكن اعطاء هي الشيء. اعطيك شيء صار very very recent، سايبر انشورنس. اليوم صار له يمكن 3-4 سنوات موجود سايبر بونز. You can go and purchase through ILW تغطيات to cover cyber. التغطيات ما صارت تقليدية بالشكل المطلوب، موجود also تغطيات متخصصة وعلى نفس الغرار ممكن تفكير بأشياء مماثلة. لا، أنا اللي بدي نقوله هو أنه إحنا للأسف شديد مثل ما قال الأستاذ ياسر في مشكل إرادة سياسية. إحنا لما أطلقنا المبادرة العربية لحد الكوارث الطبيعية في سبتمبر 2022 صراحة التجاوب من شركات الإعادة ومن الأسواق كان ضعيف جدا. وأنا شخصيا رحت الجامعة العربية، رحت الUNDRR اللي هو اليونايتد نيشن ديزاستر ريسك اند ريزولوشن، رحنا الUNDP إلى آخره. المشكل يكمن في أننا إحنا في المنطقة العربية بنفكر بالمشكل لما بيصير، ما بنفكر بالمشكل قبل ما بيصير. ولا أدل على ذلك من مسألة الكوارث الطبيعية. كلكم تتذكروا شو صار في 2023 الزلزال بسوريا اللي كلف يمكن 10 مليار دولار، الزلزال بالمغرب 3 مليار دولار، الفيضانات بدرنا بليبيا، الفيضانات بالسودان، اللي بيصير بعمان الى اخره. في مبادرات، لكن احنا كنا على صعيد الاتحاد العام العربي للتامين، انا يمكن عندي شويه تفاؤل زياده، تفائلت انه بحكم خلفيتي في اعاده التامين انه الناس يمكن تتجاوب معنا، على الاقل يكون عندنا بول على غرار مثل الاوريس اذا بول يكون عندنا بول. بالنسبه للناتشورال كاتاستروف الريسبونس كانت 0 على الشمال. فانا بتمنى على انه على مستوى سواء كان اتحاد التامين الخليجي مثلا او على مستوى اتحادات اخرى او شيء من القبيل. كنت معك في هذا الاجتماع مستر شكيب في شرم الشيخ، وكان رد الفعل محبط للغايه. احنا كان لنا شرف المحاوله وسنستمر في المحاوله، لكن اليوم الموضوع اللي بيخصنا معنا دقيقتين. اذا ممكن كل واحد فيكم عنده كلمه او شيء كان بده يقوله وما قالوش. بعطي الكلمه للاستاذ ياسر، بعدين الاستاذ طارق، الدكتور طارق، الاستاذ عماد، الاستاذ هاني والاستاذه لانا. اذا في اي كلمه ياسر، اذا في كلمه او شيء. اظن غطينا اليوم، ومره ثانيه ازيد شكري الى الاتحاد بهالمبادره. غطينا محاور كثيره واظن النقاش ممكن يستفيد ويزيد، وممكن
ممكن الأسئلة اللي تفضلت بجماعها ممكن لجنة مصغرة الإجابة عليها بصورة جماعية ونشرها في الاتحاد يعني بطريقة ما. بس أظن اللي أريد بس أوصله ما هي الدروس اللي تعلمناها من الأزمة. وأظن مهم جدا شركات التأمين وإعادة التأمين مراجعة نفسها ومراجعة الستريس سيناريو في هالظروف. هل بوالص التأمين أو بوالص إعادة التأمين هل خدمت الهدف المرجو إلها؟ هل هناك ثغرات عندها؟ يعني مهم نطلع من هالتجربة وإن شاء الله يعني تخلص قريبا، تنتهي الحرب، نخلص ونعود بقوة أزيد في يعني الريسك أسسمنت والريسك مانجمنت اللي ألقي عليها الضوء من هالتجربة اللي قدامنا. شكرا. دكتور طارق تفضل. شكرا ياسر. أنا الحقيقة أعتقد الأستاذ ياسر يلخص يعني الدروس المستفادة، فمش عاوز أعيد حاجة وهو قالها بشكل أقدر مني الحقيقة. بس أنا عاوز أقول حاجة سريعة في موضوع الانحراف عن خط السير عشان أنسق الكلام اللي أنا والأستاذة اللي أنا قلناه مع الكلام اللي الأستاذ هاني قاله. هو إحنا عندنا الانحراف عن خط السير قانونا في القانون البحري في نوعين: في الانحراف غير المخطط اللي هو بيجي بسبب قوة قاهرة، وده الناقل بيمارس فيه الحق المخول له في سند الشحن او في عقد النقل، وده اللي موجود في الترانزيت كلوز في اللي هو رقم 8. ده التغطية بتستمر فيه لأن دي قوة خارجة عن يعني يد المؤمن له، وده انحراف اضطراري وملوش بديل. الموضوع الثاني اللي بنسميه تشينج اوف فويج. التشينج اوف فويج ان المؤمن له طوعا واختيارا غير ميناء الوصول النهائي، فده بيبقى سبجكت للهيلد كفر انه terms and condition to be agreed. بس انا حبيت اوضح الفرق القانوني ده. بشكر الاتحاد العربي للتأمين على هذه الندوة، واعتقد ما عنديش حاجة أخرى لأضيف. سيد هاني تفضل. أول شيء شكرا جزيلا على الاستضافة، وفعليا يعني أنا شخصيا استفدت منها كمان في المعلومات الموجودة فيها. في هيك سؤال أخير حاب أحكي إنه بضم يعني هلا إحنا تطورات عم بتصير وهي المخاطر. هلا بطل السؤال هاي المخاطر أنا برأيي قابل للتأمين. هلا صار في عندي مشكلة الاستمرارية في هذا التأمين في بيئة متغيرة، نحكي بشكل يومي. وأنا برأيي في هذه المرحلة اللي بينجح في هذه المرحلة هذا التغير عم بيصير مش شرط هو يكون أكبر، اللي راح يفهم شو عم بيصير راح يكون أسرع تكيفا وأسرع باتخاذ قرارات، هو راح يكون ناجح في هذه المرحلة. فاليوم التأمين مش بيحمي الأسيتس أو بيحمي التجارة، اليوم عم بيصير في خلينا نحكي سبلاي تشين عم بتصير. وشكرا مرة ثانية وأنا شرفت وجودي معك. شكرا يعطيك العافية. عماد، أخ عماد. ما في شيء. شكرا للاتحاد العام العربي على الشباب غطوا covered everything. بس في عندي outside إذا في أسئلة تانية تبعتوا لنا إياها in writing ونجاوبهم للجمهور ما عندنا مانع، احنا مستعدين. وشكرا جزيلا على الويبينار. أستاذة لنا شكرا على الاستضافة. والصراحة أنا شخصيا استفدت من كل السبيكرز ومن أسئلة الحضور. شكرا للجميع وشكرا للفريق القائم في الاتحاد في الجيف على الويبينار. وأي أسئلة عندكم أي استفسارات احنا حاضرين نجاوب عليها. شكرا جزيلا. أستاذ عماد أنا بدي أطمئنك، احنا الأسئلة بدنا نبعث لكم الأسئلة وأنتم تردوا عليها على كيفكم على كل حال، واحنا قد نعملوا اكسل شيت ونردوا الأسئلة اللي بعثوها الناس. اتس اب تو يو، بس انا بتمنى عليكم انهم تردوا على الأسئلة نتاع الناس على الأقل بمجال تخصصكم. بشكركم جميعا كل واحد باسمه. الأستاذة لنا زينب بطبيعة الحال، عماد عبد الخالق، أستاذ ياسر، دكتور طارق. والشكر مرتين لهاني لأن هاني بعرفه أنه موجوع ولكن صامد معنا صمود الأبطال. الله يخليك. شكرا. فاحنا الندوه هذه كانت مهمه. احنا تعمدت انا شخصيا انه الندوه ما تكونش قبل هذا الوقت، لان صراحه كان بدنا نعدل، يكون استعداد للندوه يكون استعداد محكم وناخذ وقتنا حتى في الترويج للندوه. احنا في بدايه الندوه كنا 508 او 510، مع العلم انه الكاباسيتي نتاع البلاتفورم اللي عندنا احنا 500 شخص. في مره واحده تجاوزنا ال 500 كان لما صار في انفجار بيروت، وهذا دليل على اهميه الموضوع
واهتمام الناس به. من دقيقتين 3 دقائق كان عدد الحاضرين 400. فبعد ساعتين من النقاش، وبعرف انه هذا اخر النهار في البحرين، في الامارات، في عمان الى اخره، فهذا مهم جدا بالنسبه لنا. فهذا الفضل بيرجع بالاساس لكم وباسمكم جميعا، كمان باسم الناس الحاضرين. بشكر الناس الحاضرين اولا لانهم كانوا معنا وبيشجعونا وبيخليونا دائما نستمر، وبشكر فريق الامانه العامه لانه مش شكيب ابو زيد اللي وحده. فباسمكم جميعا باسم الحاضرين بتشكرهم، وان شاء الله نلتقي في ندوه اخرى او شيء. بس اذا عندكم اي فكره، ومره اخرى بشكر دكتور طارق، انا مستعد لاي ندوه مع معهد الخدمات الماليه. والمره هذه ما ننساش ندخل معهد الخدمات او لا احنا سعداء بالتعاون مع الجيف طبعا ومع حضرتك يا مستر شكيب. ان شاء الله دي اعتقد بدايه تعاون طموح بين الجهتين، يعني هنراه مستقبلا ان شاء الله يعني. شكرا جزيلا لكم. فالان الويبينار انتهى، واتمنى انه نكونوا احنا كنا في المستوى، وكان انه النقاش كان مفيد للحاضرين جميعا. شكرا لكم.